ديال الشارع غنحميني كيما انت الشارع. انا حتم ليا غنحترم القانون. الله يرحم والديك. يلا يلا تبغارات تمشينا حلوة استومبيو ولا قدوم يا قاعد مليح والله مليح صفار مليح يو صفار حسن تقول والله ما جاي مرجع عبد الله مرجع عبد الله وتشمدنا سعاد شرح Non, ça c'est le ministère des Affaires étrangères. بها بالبرلمان وانس. D'accord, c'est bon. نقاب البوليس لفرنسا سوا الكيس نشبه سعاد
ولا للخونة ولا المهلة ولا للشام شريف شريف ولا عاش من خانه ولا عاش من خانه شريف ولا عاش من خانه والريف من يرجع لغير الله أواني الفتاة أجلس مرة أواني الفتاة المهم قطوره من الكم واخا فتح النغ المسؤولة زي مغارين هذا سنتم خو صرمه ما رخص مغارين تشجعت عليك فتحها مرة تسري زيد مغارين هذا سنتم خو صرمه ما راديش نجي حتى يساس تسيفض الميساج هذا فوسي خاكم نوام مش غاري ننزل فتحها واجد ما تبعد معنا والله نجد الاخوه خلينا قاعد شويه مياه واشتغل الاخوه تتكتسى الاخوان الفرق الزاكنه انا هذا الشكل اللي دارينا خاصو يثبتنا هذا جماهير دم والشهيد تحت دم الجماهير دم والشهيد واش مزيانه دم والشهيد تحت دم نجد واش ما خلي نجد اي السماء اجن زعما يجي الشباب وهما يطاس فلازم نقول مره الله يرحم الوالدين السيره انا نسمى انا سالتي مره الله يرحم الوالدين وادخل مشاني السيره هذه اللي هو الرخصه قبل السجوع والدين ديجا الشباب مهم زوا الطاس خصها نعيش مره الله يرحم الوالدين الله يرحم الوالدين الله يرحم الوالدين خلينا تحت التكهنة وتبلع مشاجر الله يجازيكم بخير الكيران انتويربن بلا الكيران انتويربن واحد ثنايين غاسنا 5 ونص ادل تحت ابان ديال بلجيك يعني غاسنا 5 ونص الكار يزوم يعني هذيك الديبار يعني الكيران انتويربن اقلب البوقني اقلب اي اسماء الكيران انتويربن غاس هذيك الديبار 5 ونص ماني الجبل ديال بلجيك تحت الدين يني ديك الطوبيس واحد الطوبيس اثنين الاخوه صحاب انتويربن انكم هما زنغوس لنا الكرام يعني الكرام تكارو الكاروسينيين ما يتبادرين بلجيك قد شكون الكالكم تشكاشكم التحيه نضاليه طبقا زرجه هو لاصحاب التويربن يعني تحيه نضاليه جماهير التويربن عاش الاحرار الله يرحم الوالدين هذه نجموا فرانسيس بعد توما تاهيتاج بالسمازيغ المهم la semaine dernière il y a eu un attentat terroriste à Carcassonne. Le peuple rifin, les rifins, ils sont contre le terrorisme. Nous condamnons avec la plus grande fermeté les actes terroristes. Et pour cela, nous allons tenir 1 minute de silence. دقيقة صمت
سمازت معليش وقت محتاج دقيقة صمت دقيقة صمت. انا كيش دقيقة الصمت لان نشيد ناس يوصلوا التبرد باللي ريفيين مش دار جبار ريفيين بصفة عامة الشيء اللي قال غديد الارهاب. انا كسي ايش دقيقة الصمت وتجيبوا الدولة تكيتوا شعبي اللي يموت نشيد الضمان راك الشعب مرة ونشيد تخسير ليه مهم. محدود السنم دغيا سرساقني فيران السنم باللي الدوره وفي ثال الزول خسر سقن باللي قزان غير تفغني النيه قاتو غادي نيشان جريده دي فرنسا تاريتي باللي وني انت الاصل الزارفي منايا قواجبويا مني واه الزول هذا خسر سقن ملايين نشي نسن باللي ملايين واجبو الزن غيديكا بالعكس يكد الزيسن ذمانيا انا كتيش دقيقة الصمت ما انا تخسر هذا نحترم دقيقة الصمت اتيري نعم سيدك بشان الله يرحم الوالدين. واحد اثنين ثلاثة إثبات نغانيش دقيقة صمت من يوقع كالكاسون. تحياتي pouvoir marocain Pouvoir assassin. pouvoir marocain pouvoir marocain pouvoir marocain Macron complice. شعب الدبلوماسي وباش وشرف وعشاش شعب الدبلوماسي وباش لا للعسكرة لا للعسكرة لا للعسكرة لا للعسكرة لا للعسكرة ثومة محمد قال وزارة الخارجية فرنسا أسني الساس تبرت نيتو غنورق طوان شاريط في فيسبوك أغسني هدف يخوض تدش تحجات طن الزياد أسنتي الساس نوما محمد أسني السيوديش انتبلات يا أولا
هذا هما النغيوب هذه واش الكلمه يونس. المهم ايوقعش الجوالو. السلام عليكم راكنت. المهم امر بدا الصراحه عماس وتخيب مسمى الامل نخ عماس ما تسخيق ما نخ عماس ما تسخيق نعرف. والمهم ثوبة محمد يجي 3 سنين حسوه تبرد وديجا تبرد وغاد الناس دي فيسبوك يعني نغريت مارا والشي نغاه كامل الثقة دي ثوبة محمد. اش السي ربي على خيركش. المهم ثوبة باش نعلو دغيا ونتعطاشا النيخ انه عماس سما يعرف ما يحلاش طاونس وشقي من وقت تجبني النداء يعني ريفيين تريفيين تبارك الله رورو في النودان ماشي فارق الوروها ربما السويس فرحت الصراحه يجي الموقف ما خاصنا عباس لا شي ديك انتشا بنايا بطبيعه الحال ماشي الصفراحه في الشوارع الصفراح يجي الشعب التيمون نهار محاصر يجي طيبو هيمون يعني نقم دايس ورا اللي هو دايس مع الاسف الشديد نقم دايس يعني بدم بارد ورا اللي جبتو له بالعالم مثل الله مثل هذا ممكن لقد شعني حجاري الزيارات نقم سما الوالدين نفس الامراض محمد اليوم بليني ظلت وعيوز ناري جو حجار خويا ليش بتوالي جو راس 15 مليون ناس قدام عاصين طوال شغله من اي وين شي سمح حتى ديال غابات حتى ديال امازون حتى ربما ديال الاكواب الاخرى. Je peux te suivre un peu Mohamed avant ou pas? On prendra qu'un adulte et un enfant, pas de presse. Ça va, merci. إظنات 30 زي 2018 تغاد ذكرى أنني 106 على نهوم الزنز ونوم يقانموا لهم حافظ توما تنغ محمد ورياش يا حد يستستيف لا تني المهم شوال جواز السيور خلي عندنا ثالثة ديج الحقيقة تاريخية وزمات كارديش ولكن ماني تقص الحال أن جد السما الحكومة الفرنسية إكحمان مولاهم حافظ أي ونس نهار حمال محمد السادس يعني سبحان الله العظيم عاد قاين سما حتى النظام أقاين تشنس القوة أقاين يعني في ذي الوقت إذ الدولة الفرنسية يعني تتبجح انه غاس ديمقراطيه غاس حقوق الانسان غاسين ولكن غاس في يعني في داخل فرنسا باش خمي تفغ الغباره وهذه لا ديمقراطيه لا حقوق الانسان افريقيه كمرقه يشاهد فرنسا ونتحمل المسؤوليه الكامله السوار وتجي النظام الانظمه المعرضيه الانظمه الراسماليه وغاس نتبو الشخص وغاس نتبو الانسانيه وهذا يسنتوالو ولكن الشيء توجه الخطاب الناخ الشعب الفرنسي ينهار يستمتع يتمتع انه يتعيش للديمقراطيه يتعيش لحقوق الانسان يتعيش للمساواه ولكن ويخشى الشعوب الاخرى دايس يعيش نقارس الشعب الفرنسي ونشقي على يقين ان الكلمين وغاس نطور لان كلشي ترجمت ما مشتاع السوق كي وتعيش ديال الرفاهيه كان الشين كايدو داري في ناس نعيش ديال الرفاهيه ولكن باش نعيش ديال الرفاهيه ايها الشعب الفرنسي يسيم فوس الومخ النظام اللي يقنقن الشعب قوا يتجيشا زي السمات ويتجيشا زي الاخلاق الشعب الفرنسي انه تغزى النظام الومد الحكومه الومد اللي كيحكم من دماره اقا نقط حبان يجي النظام اقا ينق الشعب كامل
يعني أسطر نهار ما مش آخر دواء أكرر أقذ الإبادة جماعية ممنهجة والله العظيم الذي الإبادة ممنهجة وتجيبوا لنا هي مقصود ومدروس أي صوت ريفي أي صوت تمغاثني خوري فيه يقارس الدولة يوم يقال الدولة المغربية وكذلك الدولة الفرنسية يتجا الحامي الرسمي الدولة المغربية يقارس مش تاخر حق الناس من على المصير الناس هذا حبوسات دعو كشف دونك أؤكد لكم ولا تغنيه أن فرنسا والله العظيم مرت في ظرف ثانية سيكوت مرت الناس محمد السادس واستخدام التفاوت تبقى يوضع الخلق عام وانصر المهم مش قاغاس يعني الحكومة تظل لك حكم ذي الدولة المغربية مرات الناس فرنسا في ظرف ليس ثواني ضرق ديوثاني والله ما يدرقسن ماشا واصل ديال التشقشا ما يمي واصل ديال التشق من سير يريفيا خمي غاسل غادي يريد واحد نسلك فوس نسان وازلو زين فويس المان سلاي فراكم جا سيدك محمد السادس هذا اللي تم واحد الناس شريف يوش كودا ديال لكن شريك الحسان فرنسا تهمت وتشي تهمت محمد السادس باش غاو دي علم السياسه وهذه نبوم التوكر اقادين واذا غايوكش نقطع رئيس المال شي ناس نوكس صفرانك هذا خصك وش الحكم يعرف ولكن مادام الدوله كيسلك الحساب وذوم تيشا سوفيت الشام فرنسا اسبانيا غمار الدول الاوروبيه مع الاسف الشديد اقاتيش يخفوس قناغ المهم باش نكمل خوارينو السانيتا بعد مشاورات مجموعه نيث ناخذ مشاوره كيدوم ادناس دغا باريس اذا نعلن خل اضراب عن الطاقه ثاني تاني باريس عن اخضاع وأذيري سما لا يهم حضان ميالي خدمتين مش أول شخص حضان والله حملو ستة وخمينتي الشل وعد كانت كماري قوان تزيد حد نكشل وعد أدناس ثاني تغناز الإضراب عن الطعام والله حمال كيف شريف والله حمال كيف الشبع لنا أنك إضراب سما إنذاري عن الطعام أي ثلاث خاص بالإضراب طابعيني ومساكين ديال حبوسات من نعنى الشي وناصل 3 أيام من طابعية ياش نلقى الشي ديري فيا إوا كاين ثلاث قاتل التالي ما رانيش نديري فيا ذاتي تغاس بينا إذا قاغا في فرنسا ذا سما زي المعقل زي العاصمة الفرنسية باريس قاغا ناس ذا أظناص الإضراب مفتوح عن الطعام والشم يتحمل المسؤولية مما يوقع يموت حد اللي أغنية على أحد الشما فرنسا قال بين 700,000 قوس ديمقراطية المساواة غيتحمل المسؤولية وما راه يموت حد الشمي غيتحمل المسؤولية إذا أنت غاسيوري خوارينو لكني ويحفظ ربي يشري المرا يشتري 3 قدوم يوسف متيوبا يوسف أنا الكلمة ثومة عبيد أجموني شديد التمسيتي صحابات ويبل كاركون هي أكاد مبارا ويعميها أكاد كارو كيدخل كار مبارا أكاد ديها كبر المعادوة أنت ويبل هذه الكلمة ثومة محسن لجنة محسن فكري لهولندا يسمع أيثما dames en heren, welkom allemaal. Dank u wel allemaal. السور السمازية يسمع ديثما وهذا أوبر من دوم غيري هذا من السور مجديف دروس السور ميلان دروس قام أنايا إمقا غير ديال الشيخ إمقا كيثما من مانكا دروس من مانكا يثما دروس الشيء ما يميدانتش ما يميدانتش نتجاوز السياسة اللي تعني الإثنين المهم حما نبدا ادير غدا قضاة بو كيف ما جمعنا ستة اللي يثمن غداكم
يظن ماشي انت ومات تو 30 30 دي 3 نهار دي في الزنزل طموهنا شنو انا بالمشكل طموهنا نشي نغان غير مشكل هاك مافيا اللي هكا فرنسا اللي مهنا لحقاش يروكلني وتغيبوا الدولة يا مافيا تقيت فرنسا تقيت كوار في 1956 قبل تغيبوا الدولة نشي نهار نفض اشني فرنسا يا ونشي نغرا وقنصغا ثاون انصغا يسمثنا انصغا سويث مثنا حما فهمت التاريخ نسن ما راحش مخرج لنا ونشي الله مراتو عيني حكمة ديال المغرب الوقت اللي سنا كانت عوارس غندي برا حما رجلو شنو لمس نخدموها هنا نشي لا نشي نرفض اي استغلال سياسي او استرزاق مالي في المعتقلين لمعاناة مع عائلة مسلم واخا شحال نشي واخا راه يتحشحال وغنغبو يمسعان ديالي وغنغبو يمسعان عما صلات وغنغاري في تتا عارفي يبقى محمد شكري تو غيتبلع تصاواس وزرو دوشا حما المثل داخل وياطي حديث تبي برا قنشي نفوت الكرامه اي ثماثنا سوي ثماثنا يخلق يتحشد سقف المطالب والكرامه ورا وسط الكرامه ورا وسط الكرامه هي الشيخ السواق غير سبيطه الزلغه الخدمه هذا يحترم اي واحد رخو الشي يوضر انا يوضر سبحان الله يظن ما فايض ناضج فيديو نجد حنجات خصنا صاروط وسط الشارع مالي جد ولا الحق القانون قانشوش مالي ما نعرف وزمات فوق الشارع ما انت الاسباب المافيا يحكم ليه مهمه يناقصنا السفن الشعب امو يولانا ارسلنا الاخصاص قام تهمه الارهاب انت الارهاب يتقهر مخزن ومي قال الارهاب هي السيكول يولا ماشي تاع السيكول طاحن 15 20 خاسرين فيديوهات من عند اهل الرازح نجادا مزيانه عباد الله من يتوزار ديال الافلام توانضي مزيانا الافلام توزار 16 حجه تاع 5 مليون 6 مليون مهم دي الدول المغربيه الاخر المخزن يتكي في براكتيك المخزن يتكي مباشره مشى الدوله شانها دي اوروبا ديال العالم من يكمل توفيم تفاح نجاغاس قل لي 10 قل لي 18 سنه غير حبس نشرو غنغبو المعتقل لا يسمى لا يثنى مشي وذا النغباريين نشي غنغرمو مختطفين غنغ مافيا منظمه غير المغرب تاع شايو يعني غيسولي الحق نسن تاويلين نشي نتهمنا نفسي الفيصل الجراده مازال غتهمس الوطنيه الجراده كسلمه ديال اللي عيساويين وليت تسقساق البوشتاوي وشا الكلمه يسنجيني عقبها الله يبو والوطنيه وتقانو بالبانديره اصلا بانديره اني وتجيبون البانديره من فرنسا بانديره فرنسا وتجيبون نشي نعاون كي والو فما هنا ممكن نشدو النغوه هكا في 1921 ارميديو ساجي التحرير شان نغري من مارت خواضي فرنسا اقرانا عباد الله اقرانا يتقعد تاع اوروبا ويتقعد فرنسا اسبانيا فرنسا اسبانيا المجرمين الانظمه المجرمين ضد ديالي وتشوف انا غيحش اما الحزب الشعبي من الحزب الاشتراكي امين يحكم لي فرنسا قام راس ماكرون قال بوليكو ماكرون بوليكو فوسني يحكم لي قاسم الاليزي نشي نفوت نهارها وصلني المخزن محمد السادس النظام الناس يتجا من فرنسا اللي خدامان غارن داكرن من يجان دي بنما من يجان دي سويسرا من يجان دي كوكرانسي دي لكسمبورغ ويخصها يعقب ولا تكمبو بيزنيس واش فازي بيزنيس ايوش بيزنيس يا ثمان وحرز زايس نشين ساسقنا بتهمه الارهاب تهمه المخدرات ويوشين الظاهر المخدرات يوشين محمد الخامس هو يخدم مع فرنسا قال كلشي زايسن ولا يسمع الصغار طاولون كنشي نختار 12 الحوايج ولكن ونختاروها موهنا يخص يسماثنا يستثنى
يستثمر ثاون وتجمع يما وما كلشي غار من زي مرة نغراب غياه نغرب رخو ويحكم انت المزيله وين اوروبا لكن يحكم انت المخزن اللي تشد الفتوى يتكفر يوذا ديك السي الدعاء لها عباد الله اليوم لا ذي علم الدين يقارش اللهم يتم اطفاله واش ووجه الارهاب قالوا مي قال الارهاب استدي بتاع السايد صار نحن جانا مزيان استخلالات ما تخلال يفوز ما تخلال زلمه والشي الواجي يفوز واجي زلمه الشيطا وانت ماه الشيطا وانت ماه عرفت مهنا ما زيد دوارنا تتكمثنا واجبنا غير نشنجي اعلى سقف الحراك هو الكرامه الريفيه ماش غيقاوم غان ناس الزفافين وذين بوش حاج تازي الكرامه قوم يتفقوا الريفيه وفقت حاين بنادم قام ينفر هذاك السرعه الناس عما اسمه عليش تاريخ البشريه عما اسمه يجيتش النجلي فين عما اسمه زليش النجل يتواحد الطفل المهم اسمه لغوا اسنبور وقت خما اختصراب تاكد ما نغلي لا للاسترزاق السياسي والمالي باسم المعتقلين السياسيين ذي المعاناه غنغار في المعتقلين مكتا المختطفين مزيان غنعاون نعاون هي ويا الشارع غنقيم نسغويو هذا غايه ويا ربي بوحده شان نغني نهلا ما حش الفن شان نغني نهلا ما حش الفن الشي اللي فين وانت تا الشي نغني الكرامات نجي كلشي وتلقى ذاك النوم مره ايوه سلام ايوه سلام ايوه يجيبونا شتات يجيبونا شجره جديده الكعب انت ويركب زكوا تجينا كتعاود الدراغان يجي السيد كانس نوفل تبغى في الناس يجي السيد كانس مصطفى تلحاول اتلتاح كنها الكار انت ويركبني مش مالا ويا غاسا بالوسط مرات سلامه خلويا غاسنا حنايا صافي نوفل المهم غنخرج الكلمه نوفل وفيخ صافي نوفل يبان ديك مصطفى تلحاول يجي الكلمه يهضر مصطفى الفرنسي وانا سيدي في الاستاذ نذكر واش تاوي ديك الكلمات. Bonsoir à tous, merci d'être venus. Je crois qu'aujourd'hui est un grand jour pour le RIF, est un grand jour pour nous tous parce que nous avons tous fait un effort pour venir ici à Paris et exprimer notre solidarité avec le peuple du RIF. La France a une histoire assez bizarre avec le RIF parce que c'est elle qui nous a jeté les bombes chimiques sur la tête pour tuer notre jeune république que le peuple rifien avait établi. Ensuite, il a soutenu ce régime dictatorial depuis le début pour nous massacrer en 1959-1958. Ils lui ont vendu toutes les armes avec lesquelles ils ont tué nos frères et sœurs dans le RIF et il continue à le soutenir moralement, il continue à le soutenir sur le plan international. Il lui offre l'hospitalité médicale parce qu'il est malade, il vient dormir dans le frigo ici et le peuple de RIF n'a pas d'hôpital. On se pose la question, est-ce que c'est une gouvernance par télécommande qui se passe aujourd'hui? On se demande pourquoi la France ne prend pas une position claire. Nous savons que le président français, lorsqu'il a été au mai, lors de sa première visite après son élection, il a dit que je vous comprends, mais je vais vous tuer quand même. Alors, ils nous ont tués, ils ont tué Imad Al-Tabir, ils ont tué Abd Hafid Haddad directement, mais ils en ont tué plein d'autres sans qu'on le sache, parce que c'est des gens qui meurent dans leur lit, parce que leur enfant est dans une prison, parce que leur mari est dans une prison, parce que son fils n'a pas de travail. Alors aujourd'hui, on se pose la question, après 1 an et demi de manifestations pacifiques, après 1 an et demi de répression dans le RIF, après 1 an et demi qu'on essaye de montrer à tout le monde que nous voulons juste vivre comme tous les peuples du monde le font, nous voulons vivre comme vit le peuple français, nous voulons vivre comme vivent les peuples européens. Mais il n'y a personne qui nous regarde, il n'y a personne qui donne aucun intérêt à notre mouvement. Ça veut dire que demain, nous allons devoir aller plus loin. Nous allons devoir exiger des choses qu'on n'exige pas aujourd'hui, auxquelles on ne pense pas aujourd'hui. Parce que nous serons obligés, par ces forces
européenne, par ces forces impériales qui donnent de la force à cette dictature. On ne peut pas imaginer un pays qui se targue du pays de la démocratie se tenir un pays comme le Maroc, ou comme l'Algérie, ou comme tous les autres pays qui utilisent la dictature pour gouverner leur pays. Alors notre demande ici, elle est très claire à tout le peuple français, à tous les gens qui ont un impact sur la politique française, arrêtez de soutenir la dictature marocaine, soutenez le peuple du Rif, soutenez le peuple du Maroc, parce que le peuple marocain aussi il est en train de souffrir. On voit ce qui se passe à Gerada, ce qui se passe à Souira, ce qui se passe dans les autres villes. C'est pas une vie, c'est une survie. Aujourd'hui, nous sommes venus ici à Paris, mais nous allons revenir d'autres fois. Nous allons aussi aller dans d'autres villes européennes. Nous pensons à Madrid, parce que c'est une capitale qui nous a tués aussi, qui a jeté aussi des bombes chimiques sur la tête de nos ancêtres. Alors aujourd'hui, nous sommes ici en étant des soldats pacifiques, en étant des soldats de la paix, en étant des soldats de la démocratie. Nous aimerions aussi que demain, voir notre Rif régner et vivre dans la paix avec notre volonté, avec la volonté de notre peuple. Merci. Bravo. Alors, ne nous forcez pas à aller plus loin, à utiliser des méthodes qui ne sont pas pacifiques. Laissez-nous vivre pacifiquement, acceptez-nous en tant qu'êtres humains et laissez-nous vivre notre vie comme nous on l'entend, pas comme vous voulez qu'on la vive. Merci à vous. Merci. Stop. أنوش الكلمة ثومات ميلود زي اللجنة نخيرونا ونتقاذه الخثواسيتي غنردكين. أيوه الواجب. زولي مرة ثومات المهم. ثومات النخي أذون يعني السور وخشين من غنعني يعني أن الأكثرية مرة من خسانيني وإنما يجي حاجة تاع الزوخة تاع وهو يعني أوفو غينتقنيخ ثزرية ينتق يعني قبريت مثلا قبر أي واحد تقيت خيخ فنخ كإريفيا بوركي ذي الساعة الثانية أقانخ يعني نتلوتشا بونتلوتشا خل كارما إريفيا ومانيا نتقيت خانخ نشي اللي مزورة وغمدي تسبناه مي تسقساش يقارش من تقضي بوركي التصميم مثلا يعني مع الأسف تسقساش قارش من تقضي زي ناس زي زمانية نقارس منها مي صيح ضمير الناس يتقل مجهود الناس والقارية سيو مزروي ونقارس يهمخ نشي نقل هكي دوام نشيل ناخذ الصمود النخ ارغفن ارغا حكم فار المطالب وارغا عيش ريفيا ديال الكارمانسان وتحيه نضاليه مره ثومه. ايوه زميلوت. وش حاجتين عاود كانت عين ثومه كعذاب تقاذخ مره الاحرار يدي يوسين يخدي حج غا عباري نهارا واخا نشنو غاخد يوسف وابقى حد بركي غنمشي نخقا ماني تكيت كلشي وريجي تكيت خيخ في الناس قبر يوذان مرة بركي نشي الكارم انا عارف اقد حاليا اقد المختطفين غاس ندي سجون العام بركي مروس نداخل نقيم نشي يوم مزروي ربدات الشمويات نقيم في 19 الشمايت سويت نشاط مرة الأحرار الحرائر مرة ريفيا يتشاندو جروبا يغاتشاتي زمها أفغنا سيون صغار تنصف أفغنا سيون خلكارا منصف واخا قاناش قنشنو تشبوذي حراكيا ماشي وزن معبوض كان إلا نثني وتشبوذي ريفيا إذا وخوف الحراك أفغن خارف إنسان أفغن خيخ إنسان أفغن خل كارما نعرف ما يمنشين رجلو ذا الزكام يتشال جينا يجمو مزروي يصفى حشومة خاخا ديوض نهارا أثنسو السخ الدول أثنسو السخ ستيو كذا الأستاذ ناض بوشتاوي. المهم ما غيوسك نتحيا نضالية بوشتاوي. الو اتراج هذا جبناه مزيان المود زنايد لاند كاين غيمون كي طوبيس اروح من قد يخسر يروح طوبيس واش كاين غيمون الكار انتويبن كاري هولندا اوتريخت الكار اوتريخت كاري هذا سنتانيتا
ثومة عمر ترغونا عمر الزياني ثومة عمر ترغونا ما يبو ذاك تحت ذانيتا ثومة عمر ترغونا من يبو ذاك تحت. المهم ايثما غنخنا راه يجيو الغراني ايثما الخشاويين تسايا وكاع اسمك شي الكلمه نتشكاري في الطاسي شاويين كبيريه تيزي والزور ما كبار ايوسي كبير وفي المزيغه الزول فلاون ايستماعي ثمايري فين شيلا شاوين سيمورثني شاوين ورلي سيمورث نتزاهر السا نزرا إريفيا un peuple qui se montre est un peuple qui existe. Les Rifins existent en tant que peuple. Ils devraient penser à une chose, à réfléchir à une question. Un peuple doit avoir un État. Oh, c'est bon, c'est bon. Donc, un peuple a besoin d'une nation. Un peuple, pour exister, doit avoir un État. Il vous faut un pays, il vous faut un État, puisque vous avez déjà une histoire et un drapeau. La première des républiques amazigh était justement le Rif, en 1921. Vous êtes l'exemple pour les Amazirs. Et donc, le combat pour vous, et à mon avis en tant qu'indépendantiste chaoui, c'est l'indépendance du Rif. Si vous voulez exister, vous devrez avoir votre propre État, votre propre République. Si vous restez des Marocains, vous serez toujours des sujets du royaume. Et donc, il n'y a qu'une seule solution pour les Rifins, c'est l'indépendance pure et simple. Vous avez le plus beau des drapeaux, vous avez un peuple magnifique, vous avez une histoire terrifiante pour les autres. Et vive les Rifins, vive le peuple du Rif. Tu achètes un pain, on te le prend, et après on te le vend. ثومة المستوى قاعد فيلال قاعد يوبا قاعد يوبا قاعد فيلال مستوى ايوا اسمع اسقط انا نقول شويه لا جزاكم بخير نقول Adios. Attends ma petite, s'il te plaît. تبارك المهم تبارك الله كنصار فيها غير ريفيين بزاف تبارك الله منايا غير صفاح روخا غير تما دينيش نتغربو تجمعنا كلشي دا غرابوطه هي الحراك دا غرابوطه ذا هو دار وسط الربحه اذا وغانا بالخيار يعني اذا غرابوطه يمكن هاد نبدر شي جو غرابو يبغى غادي نجمع كلشي باش نكمل البر لان مرة نذور وزمان ذور لان مرة نذور الكامل انغاق لهذا قا سنين لهذا كيجن الحقيقه راه نتعيش اللحظه تاريخيه روخا نتر مخزن واخا يتقد سياسه التجاهل لكن كيجن الحقيقه راه يحصرك واخا يطف 600 المعتقلين لكن من غاص يصف يعني من غاص جميع الورقيين سيعيان اقماع
ينافي يعتقل يحاكم يستدفر حبس وغاسمين تغير السفر يقيم ساتي السواقة تسقو وزمادي اتوقع 58 59 في حين ان نجنين سلميين يمكن السلمية غانق بزاف توريقنا نخدم غانق بزاف في الامكانيات تنق وزما بالتالي يتسمى نجنين انتصر اقانغ منتصرين روح لان الحمد لله ريفيين كل شيء نحس بان غانغج القضيه نعرف عاش شريف وعاش عاش غانغ القضيه نعرف وغانغ الخيار غير الانتصار وغانغ الخيار غير اننا نكمل اثاث وزمان ورث عمين لان مرن هزم قال اللحظه يثا عماص ما نكسياش كيف لهذا نتمنى السيتيما ان كل شيء ذنا ان زوخ ميداني جمعا ونزو شيخ ميداني فاقد لان علاش لا جين وان كانوا غنقبل العدو ولكن انت يجيني في نس النظام السياسي در المخزن يجا يخفيس العدو انت كيجعلني يخفيس العدو لنا نجينا وناس خبو العدو لان سلميين انت غروخا يجانا انت كيجعلني يخفي نس العدو لنا لان علاش لماذا نجي نطالبوا حقوقنا الاقتصاديه الاجتماعيه الثقافيه طلب السبيطار طلب الجامعه طلب البنيه التحتيه بطرق سلميه انت مينيكا يويد القوة يقمعنا يهيننا يتفق يثبتنا يصير فكر حبس اكثر من ذلك يقاسم كنيو انفصاليين خدمة من اجندة خارجية اذا روح يصبح بالعدو لنا لهذا جنينا في الواجه الاساليب السلمية الاساليب السلميه يخصنا غنبعد في المسائل اللي ثاني فارقا لان انت يا زوا ثاني فارق يمكن مره يفاقنا مره نفاق بمعنى نضعف مره نضعف اذا ان هو هذه هو النحار باش اخني غرب لهذا نجي نسيتم خلي ذاك مثلنا نجان عذاق المترددين نجان يكذب نقاسو غاسكو غاكم ميزي غتكذب لانه غنغمن غنخسر المعتقلين ودفنا الحبس يوفنا قمع فين عارف يذور اخوة وندي اخوانا اوروبا اخوان وندي اخوانا ابن الدم من يخو وني ذي قيمة ذي حاموشن تمغاين ذي السورات كذا مساكن اذا نغانغ من غنخسا نقاس بان نشنين اما اضرق المعتقلين هذه التر العقلية هذه التر الاسلوب اغني اعترف الاخطاء نيغا قل 150 59 قل اخطاء نيغا كذلك قل 21 26 ومتحالف المستعمر لانه خلي يتحمل المسؤوليه الحرب الكيماويه خلي السلطان يوسف يتحمل المسؤوليه ضرب المنطقه نارس الحرب الكيماويه اللي دفع الثمانيس عافروخ ايثمثنا غريفيين دفع ثمن الحرب الكيماويه ني زان 24 26 إيراي تواطع كسر مخزن الممثل في السلطان يوسف لهذا نقاس شنين مارد الزوم تصحم التاريخ قد وذر وقت تعتذر مخ الجرائم نيوقان قاريف سواء قيل العهد المولاي محمد نلقى العهد 58 59 نلقى الجرائم نيوقان 84 الجرائم اللي وقعن 2011 الجرائم اللي وقعن روح كاع 2017 وعاد توقيع كاع 2018 نقاس عاد غاك الفرصة عاد غاكم الفرصة
ولكن ربما غنوض يجي الوقت انه اطفي يعطيس الوقت وبالتالي نجلين قد كلشي الكامين وفي جميع الوسائل مستعدين نضحى باش نصوف غاية مثنا زي الحبس باش ندافع خريف ندافع على القضية نعرف. اذا فوز كفوز والنظام دائما نظام ضارع نظام اسهم خبيثا يجمعهم وتسلم شي ورني اخوان لان المخزن يزوضني اخترق. اذا يخصاش واش نتيجي بومخان واش نتيجي بوضواجوث ما يستغيث باش هذا نفاق انا كفوز انفكا باش نصوف غاية مثنا باش نخدم القضيه نعرف لانه واخا قال شكون ذاك يعرف راه تغيما ضموافنا هو نعرف. اذا انا كفوز باش كوريج هذيك ديزما يسمع باش ان نحقق الانتصار ان شاء الله لان منايا ملي توقع الوقت امتدادا للمجهود اللي قام مولاي محمد امتدادا كذلك للمجهود اللي قام ميسي الحاج سلام مزاقل 58 59 كلشي السن من كنخرجوا لنا ابائنا قال 58 59 كذلك نقاس سنين واش ما نسمح باش غادي يعاود المخزن نفس الجرائم اللي قال 58 59. لهذا فوز وكل شيء كاملين ان شاء الله تدلسوا في غيث مثنا نحقق انتصار ان شاء الله بالطرق السلميه وشكرا. تحية نضالية أستاذ القضية. تحية نضالية أستاذ القضية. تحية نضالية أستاذ القضية. تسقط البيروقراطية تسقط الصابونية. أنا أول الإخوة أنا في عفوسك جنة كنجد في القاسة أكيد الأستاذ البوشتاوي دقيقة الفيلان أركسي في فاسدك جنة أنشد في القاسة. شري اي باقا نصور والله. اشكر يحفظ الله تعالى غيجنا كلشي الحضورين تقيم الحضور الاحرار الحضوريه كاسن يوسف يوفنس العهد سن يوفنس القسم سن عن الشاوش كاميدوشين كل اسمع نصنا غوضن اجمعين كان حمد الدنا كيفنسن اذين بانه لا رجوع للاستسلام حتى نحقق النصر حتى تصوف غيث مثلا بانه على الطريق الصحيح ان شاء الله. ولذلك طلب الصفومه يجنا ان نشدد القسم ونعرف الله يجب الاغنيه ترتاح لصحيرك ترتاح لك كيف تسن الدفاع كيف تسن الدفاع الوالدين سن في مهلك غالو السرطان في القضايا غانو في الفقر في التهميش في المعاناة تاعنا خايف ما بغيت تدير حبس خايف ما ديك تبدان الحراس نشدد القسم مارا القسم ليس مازال القسم الحراك الشعبي. بسم الله اقسم بالله العلي العظيم. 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 ألا نخون ألا نخون ألا نخون ألا نخون ألا نخون ألا نخون وألا نساوم وألا نساوم وألا نبيع وألا نبيع وألا نبيع وألا نبيع وألا نبيع وألا نبيع قضيتنا
المهم يتبادلنا غير القسم، نجدد القسم ذا وتكمل واخا المسيره تنختم ذا. تحياتي اي اسماء يجنها اثناء للتاريخ كلمه النخل محمد اولياش اصفحني اذا جا غيفولت قص الغمارة من كاش حاجه فني غا الوزاره غا البرلمان غا الرئاسه الفرنسا كرسي سجلت اقوم الريسيبيسي ثبرات غا الرئاسه الفرنسا الريبيسي قدام. شكرا. حتى جبقى فوتو. تحياتي فما تعرفش فما سي بون. المهم لا بوليس اننا يخصنا نثبت دونك انا رافع الشكل. الله يرحم الوالدين نتحياك اليوم. يوسف Je le prends seul. وهذا على سي بي سي نتبلات النساء سنيت مثلا. المهم الذين ورنا محمد اسمح فيا يتمه. المهم مرات خصم ايت ما غيسمع غنجم سنه يلقاه ونين دار شي حاجه تكسيكيس ما عندك مع